مازن، قول لنا ايه الديفلوبر ده؟ لا مش عارف بجد. ايه ده موديل؟ هيما، قول لي ايه الديفلوبر ده؟ ماونتن فيو. صح كده. عمر، قول لنا ايه الديفلوبر ده؟ بالم هيلز. نانسي، قول لنا ايه الديفلوبر ده؟ لا ده سهل قوي، ده مصر ايطاليا. رخاء، قول لنا مين الديفلوبر ده؟ مصر ايطاليا. مصر تاج مصر. تطوير مصر. هو ده اللي سهل. ايه ايه ده؟ ايه؟ قلت مصر ايطاليا، تطوير مصر، تاج مصر، مدينة مصر. لوسيان، قول لنا مين الديفلوبر ده؟ ده ايه؟ مهندس مصر. كان اسمها ايه؟ مهندس مصر. اكيد مش تاج مصر عشان هو فيش تاج. يعني اكيد ده مش ايطالي. تطوير مصر.